السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا مامة نورسين ودي قناتي، قناة ام البنات. النهاردة هنعمل مع بعض 6 لتر من الصابون السائل ب5 جنيه بس، او ب5 جنيه. هجيب عندي هنا المقادير. هجيب صابونة اللي هي سنلايت اللي هي بريحة الليمون. ممكن لو عندك صابون بلدي، يعني صابون قطع، تعملي بيه اي نوع صابون بتحبي ريحته ممكن تعملي بيه. انا بشرت الصابونة بتاعتي، انا بحب الصابونة دي عشان بيبقى فيها ريحة الليمون قوية كده. وهجيب كمان لتر من المية المغلية، مية اهم حاجة تكون مية سخنة. وهبتدي ان انا ادوب الصابونة بتاعتي خالص لحد ما تدوب خالص خالص كده. وبعد كده هبتدي انزل عليها بالمكونات التانية. عندي نص كوباية من السكر، وفايدة السكر هنا يا بنات زي ما اتفقنا ان هو بيزود الرغوة. نص معلقة كربونات ونص معلقة ملح ليمون. طبعا الحاجتين دول بيخلوا الصابون بتاعي ما يفصلش، وفي نفس الوقت بيزودوا النظافة بتاعة الصابون لما بغسل بيه الاطباق او الكوبايات والمواعين والحاجات كده. طبعا ممكن تستخدميه في الغسالة لو انت حابة. ريحة الليمون بتاعته قوية جدا وحلوة قوي قوي كمان. هبتدي بقى ان انا ادوب كل المكونات بتاعتي كده، وازود في المية. كل ما احس ان السمك بتاعه بيتقل كل ما هزود في المية. الصابون بتاعنا يا بنات كل ما بيقعد كل ما بيتقل اكتر واكتر. يعني لو حابة ان انت تخففيه ويبقى اكتر من 6 لتر خففي براحتك. هو كده كده هيتقل معانا، وهنضطر ان احنا نفكه بمية تاني. عندي بقى ايه نص كوباية من الصابون السائل او البريل. اي نوع احنا بنستخدمه، مش شرط يكون نوع غالي، اللي احنا بنستخدمه يعني في البيت عادي. ونزلته على الصابون بتاعي وهبتدي ان انا اقلب. برضو فايدة الصابون ان هو بيزود الرغوة بتاعة الصابون اللي انا عاملاه، وفي نفس الوقت فيه مادة حافظة ما يخليش الصابون بتاعي يفصل ولا يبوظ مني. هجيب بقى طبق اكبر شوية من الحلة دي عشان خاطر ازود مية زي ما انا عايزة، والكمية اللي انا عايزاها كلها. هفضل طبعا ازود المية لغاية لما احس ان هو كده بقى كويس. بصوا انتوا شايفين ان هو قوامه خفيف، بس القوام دوت عشان خاطر المية مغلية. بسبب ان المية مغلية الصابون بتاعنا خفيف كده، لكن كل ما يبرد كل ما هتلاقوه تقل معاكم. طبعا انتوا شايفين كارما هي بتساعدني وبتقلب معايا في الطبق. هبتدي بقى دي ميه من الحنفيه عادي. بتجيبي ميه من الحنفيه مش ميه سخنه تاني عشان يربط معاكي. كل ما هتحطي ميه سخنه كل ما هيبقى خفيف. لكن احنا دوبنا الصابونه خلاص في الميه المغليه. بعد كده بزود ميه من الحنفيه عادي عشان يتقل معايا القوام اكتر. طريقه مش مكلفه جدا وحلوه قوي يا بنات، وريحتها كمان حلوه الصابونه دي. طبعا زي ما قلت لكم اي صابونه تعجبك استخدميها. لكن الصابونه دي حلاوتها ان هي ريحه الليمون فيها جامده جدا، واكنك عامله جايبه صابون بريحه الليمون. هتعمل معاكي 6 لتر من الصابون وهيتقل وهيبقى تقيل خالص. هوريكم دلوقتي. بصوا السمك بتاعه، بصوا خفيف ازاي. ولما اسيبه يبرد هوريكم حتى اللون بتاعه كمان هيتغير يعني. اللي عمل اللون بتاعه دوت اللي هو الصابون لونه مصفر، والبريل اللي انا حطاه هو اللي غير اللون كده. ده كده بصوا بقى بعد ما تقل خالص. انا سبته لغايه لما برد خالص خالص، يعني ساعتين ولا حاجه. بصوا بقى تقل ازاي، وكمان لونه كمان اغمق شويه. انا ما حطيتلهوش لون والله يا بنات، هو دوت لون البريل اللي انا حطيته مع لون الصابونه كمان هو اداني اللون ده. حابه بقى ان انت تحطي له لون، حابه ان انت تسيبيه زي ما هو براحتك. انا بحاول اقرب لك بالكاميرا عشان تشوفي قد ايه هو الصابون بتاعنا تقيل، والسمك بتاعه حلو كمان. طبعا زي ما اتفقنا هنعمل شوية وصفات كده ايه موفرة مع بعض. عملنا الصابون البلدي، وعملنا كمان لو طرى منك ومرضاش ينشف عملنا ازاي تصلحيه. اتمنى ما تنسينيش في لايك حلو وفي كومنت ظريف، ولو مش مشتركة في القناة تشتركي وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، لان انا لسه هنزل وصفات كتير كمان. والفيديو الجاي ان شاء الله هعمل لكم البرسيل الجل، انتظروا مني الفيديو الجاي. بس يا ريت تدعموني دعم حلو كده منكم. بصوا بقى انا حسيت ان هو لسه تقيل، فبرضو ايه بزود يعني كل ما بحس ان القوام بتاعه تقيل بزود ميه. ولما عبيته في الازايز كمان حسيت ان هو لسه تقيل، بس سيبته بقى. قلت كل ما اجي استخدم منه حبه انا اخفف منه في الطبق اللي انا هغسل بيه. تمام.
بصوا بقى السمك بتاعه بقى تقيل ازاي ومش هيفصل منك ولا اي حاجة. حلو جدا وموفر كمان جدا جدا. هاتي صابونة ب5 جنيه واعملي 6 لتر او 7 لتر كمان. يعني انا لو كنت خففته اكتر من كده كان هيبقى حلو جدا. تمام. انا بقى هوريكم دلوقتي الرغوة بتاعته واذا كان بيرغي ولا لا، عشان خاطر تبقوا متأكدين من كل خطوة. بصوا حبة صغيرين خالص اللي انا خدتهم وهزودهم مية وهوريك الرغوة بتاعته قدام عينيكي. بصوا الرغوة من غير سفنجة ومن غير سلك معين ولا اي حاجة. بقلب المية بس بايديا. وبصوا بقى الرجاوي اللي طالعة من الصابون بتاعي. وطبعا زي ما وريتكم حبة صغيرين خالص اللي انا جربت فيهم رجعتهم تاني في الطبق. كده كده انا لسه بزود في المية زي ما قلت لكم. هحطوا بقى مية زي ما انتوا عايزين على قد ما عايزين السمك بتاعه. بصوا بقى السمك بتاعه تاني. بصوا بقى تقيل ازاي. ولسه كمان لما هيبات هيتقل اكتر واكتر واكتر. اتمنى فيديو النهارده يكون عجبكم وتجربوه. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.